القلال اللي عندهم الغيره، نقولوا قلال اللي عندهم غيره على الفريق. هذا اليوم الاخير تاعه راه معانا، ارتأينا حنايا باش نكرموه، بغينا نكرموه بحضور رفيق دربه مهدي بهليل اللي لعب معاه 3 سنوات، وكان كيما نقولوا هو وياه كيف توفى و la preuve يتشابهوا، كان غير هو وياه. واحد تقول ضربني بهليل يجي يضربوا باللحون، ضربني باللحون يجي يضربوا بهليل. Bon، هذه مناسبه، باللحون اعطينا كلمة قبل التكريم. باش نقول لك بارك الله فيكم سفيان، بارك الله في الزملاء، بارك الله فيكم كل منشط الدوره. الحمد لله يا ربي، كما قلت انا سفيان في كلمة ثاني، مشنا غير الخير في هذه المحمديه. احنا مدينا المحمديه، مدينا لها من قلبنا، والحمد لله شاء القدر بنا نشوفوا وجهه واحدة اخرى، نشوفوا حياة جديدة واحدة اخرى. طلبونا ربي ان شاء الله. نشكر كاع الاصدقاء، اصحابي، نشكرهم من قلبي، كبير صغير. نشكر غاشي محمديه اللي محبوبه انا عندهم. كاين اللي هذه كره قدم، كاين اللي يبغيك، كاين اللي ما يبغيكش، كاين اللي الحمد لله يا ربي. هذه هي الله يستر. خاصة فريق Espoir بريكو. نتمنى لها النجاح. تحية Espoir باريكو، زعما في حاجة قال لك بدلتنا في الفريق، انا طلع في القوادريه، الفريق تاعي قوادريه. هذه كانت عجبتني فيك، هذه عجبتني، هذه مهدي يعطينا كلمة مختصره. كان لي الشرف باش نكون معاه هنا، نلعب معاه، كان الزميل تاعي. الحمد لله ثاني بالله هو مشنا منها غير الخير. سفيان، جماعة تاع باريكو كاع، الحمد لله يا ربي، وان شاء الله نتمنى له التوفيق في الحياة الجديدة ان شاء الله. Bon، عندنا التكريم الاول. Bon، باسم الدوره، باسم المكتب الولائي للاتحاد الوطني للصحفيين الاعلاميين الجزائريين اللي طلعت انا، غنكرموا شهادة شرفيه يعطيها لاخونا مهدي بكيلي، كرم سي الاحوال.